لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كيف ما شفتوا في لا مينياتور جاتني هديه من متتبعه، مازال ما عرفتش شنو كاين. جيت باش نحل هذا البوكس معكم. انا عواله جايبه المقص دغيا الشنطه باش نعرف اشنو كاين. ما عرفت الفوق من التحت من المهم انا غادي نحلها معكم باش نشوف اشنو. بهذه المناسبه كنشكر المتتبعين اللي كيبغيوني بطبيعه الحال واللي كيحماقوا عليا، وشكرا بزاف بزاف. في الحقيقه هذه اول مره شي حد يتفكرني. والله ما عرفت كيفاش غادي نحل هذا الشيء، ما عرفتش. المهم غادي نضطر باش نقطع الكرتون. قاس حيت كنقرا باش نشوف شنو ناوي الجهاز. يجب تدوير الجهاز قد تجربة المبينات استخدام فقط المنتج الى تهيئة رجع تعليمات صنع في تركيا. انا قربت. دابا الصراحه والله العظيم اقسم بالله الا كنت باغاها محتاجاها ديجا قلتها في واحد لا فيديو. عندي بوطه، المهم البوطه اللي كيكون معاها الفران لتحت عاديه ما زويناش، وعندي فيها 3 ديال الريوس. واحد تهرس ليا بقاو غير 2، بقى الكبير وبقى داك الصغيور ديال اللي كيعمروا فيه البراد ديالاتي. المهم جات فوقتها السيده اللي جابتو ليا كنشكرك بزاف بزاف، شكرا بزاف بزاف. الله يعطيك الخير والله يخلي لك وليداتك والله يفرحك بهم ان شاء الله، تشوفيهم كيف بغيتي ان شاء الله، والله يخلي لك مولا دارك. هادشي اللي تستاهلي نقول لك ما اكثر، وتستاهلي كل خير، ولكن هادشي اللي قدرت نقول لك هاد الساعه. والله الا فرحت وحق الله العظيم، الا واحد الفرحه بشكل واخا ما بيناش عليا. المهم ولكن ما عرفتش كيفاش غادي المهم ما عرفتش كيفاش غادي نبين لكم الفرحه ديالي، ولكن والله العظيم الا فرحانه لواحد الدرجه ما كتصورش. ما توش يبان لكم ولا لا. هادي ديك البوطه ديك الكاستري انا غادي نوريكم مزيان. فرحت ملي شفتها والله العظيم. وهي في الحقيقه كتبغي كتكون داك البوطاجير بحال المهم داك الرخام ولا اي حاجه كتخشى، كتحفر لها بلاصه كتخشى. ولكن حنايا راكم عارفين غير في ديور الكرا، يعني غير غادي نحطها في واحد القنيته. كنتمنوا ربي يسهل علينا حتى حنا نديرو ديالنا، نديرو دويرتنا. علاش لا؟ بنادم غير يتفائل خير وكل شيء ممكن، يعني حتى شي حاجه ما صعيبه. وانا هذا هو، انا هذه هي المهم الفكره ديالي في هذه الدنيا، بانه ما عنديش شي حاجه اللي مستحيله. يعني راه كل شيء ممكن. الا درتي شي حاجه بين عينيك غتوصل غتوصلي ليها ولا غتوصل لها. يا كنتي مراه يا كنتي راجل راه غتوصل لها. اي واحد بغى شي حاجه يديرها فراسو وبين عينيه راه غيوصل لها. يعني ما تقولوش، ما تبقاوش جالسين في الدار وتقولوا بغيت هذا وبغيت هذا. يعني خصكم ديروا جهدكم. هذه قال كاليتي كونترول كارد مونر. المهم نحيد هاد البابي هادو باش تبان لكم مزيان. والبلاصه دابا فين غادي نديرها هي البلاصه فين ديجا تندير معكم لي فيديو الا كنت غنطيب ولا هي فين غادي نحطها في داك القنت. وغادي داك البابي اللي ديجا درت كري غادي نحيدو. يقدر ربما نشارك معكم في لا فيديو نكملها الا كانت لا فيديو قصيره،
غادي نكمل معاكم، ولكن الا كانت طويله راه ما غاديش نكمل. ما عرفتش ديالاش هادو، ما عرفتش نوقف باش يبان لكم. هانتوما وهادو. المهم هادشي ما عرفتوش علاش تيصلح، ولكن غنجبد حاجه بحاجه. هذا الكتيب ديالها بينو زوينه في الحقيقه. عجباتني والله الا عجباتني. على ذكر السيده قالت لي ما تذكرينيش. المهم تواصلات معايا داكشي وقالت لي ما تذكرينيش، يعني ما تقولي لا سميتي لا حتى شي حاجه. دارت خير و الله يسهل عليها. هادشي اللي غادي نقول. كاينين الناس اللي كيبغيو يديروا الخير وكيتصوروا، وكاينين الناس تيديروا الخير وما كيسيق لهم حتى واحد الخبار من غير الله سبحانه وتعالى. حيت الا هاد الوقت هذا اللي بغيتي ديري الخير ديرو غير بينك وبين داك الشخص وربي باش تدي الاجر. اما الا جيتي كتبقى تقول للناس وتبغي تبان وداك الشيء راه ما بقاش هذاك، ما بقاش اجر ولا ما بقاش خير، يعني راه ولا البيان صافي. عرفتي هاد الفرشي كيدرسنا. ونبيت نهز نوريكم. ها نتوما ريبت الحفله طاحوا هاد الريوس هادو. المهم بغيت نوريكم. ها هي كيف كتشوفوا فيها 4 ديال الريوس، فيها هاد جوج موين وهذه كبيره وهذه صغيره. المهم غنسد لا فيديو هنايا وغادي نعاود نكمل معاكم ملي غادي نحطها في بلاصتها باش تشوفوها. في الحقيقه اليوم ديال الهدايا، اليوم فرحانه بزاف بعد ما شديت هذه جابتها ليا ماما الله يخليها ليا والله يطول في عمرها ان شاء الله. بينوار. ماما وبابا كانوا مسافرين والله جاو وجابت ليا بينوار. جات عندي مسكينه للدار ما لقاتنيش وخلاتو ليا غير عند هاد مول حانوت الهدايا لتحت. صافي هانتوما كيف كتشوفوا بينوار طويل بالحزام ديالو. وهاد الطريبيج هذا فيه الودينات. ما كرهتش نلبسو دابا تشوفوه، ولكن دابا ندير به شي فيديو ان شاء الله وغادي تشوفوه. من هاد المناسبه ومن هاد المنبر هذا كنحيي اي بنت كتهلا في امها، وكنحيي اي ام كتهلا في بنتها. هما في الحقيقه كبرونا ويعني نوبتنا حنا اللي خصنا دابا نتهلاو فيهم، حنا اللي خصنا نديروا مجهود ديالنا باش نساعدوهم ونبعدوا على المشاكل. يعني فيما كان شي مشكل نحاولوا والدينا ما يسيقوش لنا الخبر. بالضبط كنهضر على اللي مزوجه ولا اللي بعيده على دارهم، اما اللي عايشه مع دارهم راه هذيك هضره اخرى. المهم اللي عندها امها باقا في الحياه تهلا فيها الله يخليها ليها، والاب حتى هو كذلك ما نساوهش. يعني راه الام بحال الاب، غير هي الام كتكون واحد شويه المهم كتكون معزتها والحنان ديالها بوحدو على الاب، ولكن كل واحد هو كاين اللي كيبغي با وكاين اللي كيبغي مو، على حسب كاين اللي كيبغيهم بجوج. المهم اللي عنده والديه الله يخليهم ليه، وديروا ما في جهدكم باش تساعدوهم، ديروا ما في جهدكم باش تفرحوهم. هما تيديروا اكثر من جهدهم باش يفرحونا. الله يخليهم لينا والله يطول لهم في عمرهم ان شاء الله. واللي مريض الله يشافيه، والناس اللي ميتين لهم والديهم الله يرحمهم والله يغفر لهم في هذا النهار هذا. هذا الشيء اللي نقول لكم. و كنشكر ماما من هذا المنبر هذا، راه متتبعه ديالي راه كتفرج فيا. شكرا بزاف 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 بزاف. الله يخليك لينا والله يطول لك في عمرك لا انت لا بابا. وغادي نقطع لا فيديو المهم حتى نكمل معكم من بعد. هانتوما كيف كتشوفوا هذه هي البلاصه اللي قلت لكم. هذا القنت هذا اللي مولفه ديجا كنخدم فيه وكندير معكم لي فيديو. هو فاش درتها دابا برونشيت لها غير البريز. هانتوما سمعوا يعني راه خدامه. دابا بقى ليا غير غادي نخوي هذا البلاكار اللي كاين لتحت، نخوي واحد البلاصه باش ندخل فيه البوطه. وراه ديجا كاين هنايا واقيلا البلاصه متقوبه كان كيدوز منها التيو، ما عرفتش بالضبط فين. المهم انا كيف ما قلت لكم هذا بغيت نحيدو هاد الكري هذا ما بقاش عجبني. واصلا واحد عندي داك الهاشوار ديال
اللي كيدير هكا ماشي ديال الضو، اللي كنطحن فيه الربيع ولا مطيشه. تقبوا ليا كامل حيت ماضي من التحت وتقبليه. دابا انا جيت غير نوريكم البلاصه فين غادي نديرو صافي. وغادي نحاول نجيب الا لقيت داك اللي داير بحال الرخام غادي نجيبو، الا ما لقيتش المهم قولوا لي في لي كومونتير شنو اللون اللي غادي ندير في هنايا اللي غيجي مع هذا. قولوا لي شنو اللي غادي ندير اللي غادي يجي معاه صافي. ودابا راكم عارفين الحاجه ملي كتكون باقا جديده راه كنبغيو نحافظوا عليها، خصني ندير لها الالومنيوم. غادي نحيد هادو، غندير لها الالومنيوم. الالومنيوم كيحافظ على البوطه بزاف. انا غادي نديرو باش ما تتكرفسش. واخا الالومنيوم تيجيو بهم شويه شفتوا منقطه، ولكن ما عندنا ما نديرو. هادشي الا بغينا نحافظوا عليها راه ضروري خاص الالومنيوم. ما عرفتي راه البوطه كتكرفس مع الطياب، وكاين الا كتزيدوا لها داك الجيكس ديما عرفتي كيفرجها. ايوا كيف قلت لكم راه الحاجه الا جديده كتكون عزيزه كتهلاو فيها صافي. واخا ما كملتش الالومنيوم حتى لهنايا، ولكن بعدا ماشي بحال صافي. دابا اشنو بقى ليا؟ غادي كيف ما قلت لكم غنخوي البلاكار لتحت باش ندخل البوطه، وغندير لها التيو صافي. ونحيد هاد البوطه اللي ديجا تنطيب فيها، غنحيدها وغادي نشري فران صغيور نبقى نطيب فيه الخبز. يعني ما غيشدش ليا ليسباس بزاف، على حسب كاين فين غادي يدار. غنخرج غادي نحيدها وغادي ندير فران صغيور. المهم هنايا فين كتسالي الفيديو ديالنا. كنعاود نجدد الشكر ديالي بزاف للسيده اللي جابتو ليا. شكرا بزاف، الله يخلي لك صحيحتك، والله يفرحك كيف كتبغي تفرحي الناس. وفرحت بزاف حيت اول مره غيتفكرني شي واحد. فرحت بزاف. المهم شكرا. وإلا كنتي اول مره كتشوف لا فيديو ديالي خلي ليا جيم ودير اشتراك وفعلوا الجرس باش فين ما كان شي فيديو جديد عندي غيطلع عندكم نتوما الاولين. ومرحبا بكم عندي وشكرا.